La Tunisie a des amis qui, bien qu'étant loin, ne se contenteraient pas de la défendre par la presse ou par la radio. Militairement? Militairement, le Maroc, au cas où la Tunisie était attaquée, est prêt, a déjà pris ses dispositions pour être aux côtés du peuple tunisien. السلام عليكم سيادنا ومرحبا بكم في فيديو جديد. فكيف ما كتعرفوا امر ملك المغرب محمد السادس نصره الله ارسال مساعدات طبيه عاجله لتونس بسبب ازدياد عدد الاصابات والوفيات جراء فيروس كورونا المستجد. وقالت وزارة الشؤون الخارجية في واحد البيان بأن هذه المساعدات كتألف من وحدتين إنعاش كاملتين بسعة إجمالية كتبلغ 100 سرير، وأيضا كتضمن هذه المساعدات 100 جهاز تنفس ومولدين الأكسجين بسعة كتبلغ كل واحد منهما 33 متر مكعب في الساعة. وتم تسليم هذه المساعدات بواسطة طائرات القوات المسلحة الملكية. فكيف ما كتعرفوا جميع، تونس الشقيقة كتواجه صعوبات كبيرة منذ الأسابيع القليلة الماضية، ارتفاع كبير في عدد إصابات فيروس كورونا المستجد اللي كتبلغ 10,000 حالة إصابة في اليوم الواحد. كما كتشهد المستشفيات العمومية في تونس ضغط كبير وسط نقص كبير في الأكسجين والمستلزمات الطبية وأسيرة الإنعاش. وقال ممثل منظمة الصحة العالمية أن تونس كتسجل نسبة الوفيات هي الأعلى في القارة الإفريقية وفي العالم العربي، بالإضافة أنه كيتم تسجيل أكثر من 100 حالة وفاة في اليوم في بلد كيسكنوا حوالي 12 مليون نسمة، وهذا الرقم فعلا كبير بزاف. وتمكنت تونس من تجاوز الموجة الأولى واحتواء الوباء بين مارس وغش 2020، وبلغت نسبة الوفيات في هذاك الوقت 50 حالة، ولكن وصلت عدد الوفيات اليوم لأكثر من 16,000 حالة. ومؤخرا تم تسجيل أرقام قياسية اللي وصلت 200 حالة وفاة يوميا. وعبر محمد بن عياد سفير الجمهورية التونسية لدى المملكة المغربية عن عظيم امتنانه وتقديره للملك محمد السادس بعد تعليماته السامية التي وجهها لإرسال المساعدات الطبية عاجلة لتونس بسبب الارتفاع القوي لحالات العدوى والوفيات المرتبطة بكوفيد 19. وشكر السفير التونسي بالرباط الوقفة الأخوية النبيلة لجلالة الملك محمد السادس نصره الله تجاه الشعب التونسي في وقت كتعرض فيه المنظومة الصحية التونسية لضغوطات بحكم انتشار فيروس كورونا المستجد الجديد اللي كينتشر بسرعة كبيرة. وأشار أيضا أن المنظومة الصحية في تونس كتميز بالكفاءة وقادرة أنها تواجه الوباء، ولكن المساعدات اللي جات من البلدان الشقيقة والصديقة عندها قيمة كبيرة في مساعدة المنظومة الصحية في البلاد. وأشار الدبلوماسي التونسي بأن أوامر الملك محمد السادس كترجع أصالة العلاقة الأخوية وشائش التضامن لطالما ميزات العلاقات بين بلدين. قال أنه من الطبيعي في الأوقات الصعبة أن المغرب يوقف معنا وبأن تونس هي توقف مع المغرب، وزاد أنه هذه العلاقة هي محطة رعاية من الجانبين. وعبر السفير التونسي على الشكر والامتنان ديالو للشعب المغربي كافة على هذه الوقفة الإنسانية في هذه الآفة. وهذا الشيء كامل كيمثل أن العلاقة التونسية المغربية لها ميزات كثيرة على مر التاريخ، واللي كيشير للاحترام والتعاون بين البلدين والتقارب الشديد في المواقف السياسية على مستوى المنطقة العربية والإفريقية والدولية. واختم السفير التصريح ديالو بالتأكيد أن العلاقة التونسية المغربية بخير وغادية في طريق مستقيم، ومستقبلها غادي يكون واعد في كل المجالات. وكتعود العلاقة الرسمية بين المغرب وتونس لخمسينيات القرن الماضي، حيث داروا علاقات دبلوماسية بينهم بمباركة مؤسسي دولتي الاستقلال جلالته المغفور له محمد الخامس نصره الله ورئيس التونسي الحبيب بورقيبة. وقد تم فتح البعثة الدبلوماسية التونسية بالمغرب سنة 1956، كما تم التوقيع على معاهدة أخوة وتضامن في 30 مارس 1957. وزادت هذه العلاقة تطور بعد 11 يونيو 1980 تاريخ إحداث اللجنة الكبرى المشتركة اللي كتأثر التعاون التونسي المغربي وكتكثر الزيارات والتشاور بين مسؤولي البلدين. وازدادت علاقات الاقتصاد بين البلدين من خلال التوقيع على اتفاقية إنشاء منطقة للتبادل الحر في مارس 1999 باش تتسع آفاق ومجالات التعاون. وكاين العديد من آليات العمل المشترك والاتفاقيات والبروتوكولات ومذكرات تفاهم اللي كتجمع البلدين في مختلف مجالات التعاون اللي كتفوق 160 آلية. كما أن تطورات الوضع السياسي في تونس من بعد ثورة الياسمين في 14 يناير 2011 ساهمت في تعميق العلاقة بين البلدين، بحيث كانت المملكة سباقة للتعبير عن تضامنها القوي والصادق مع الشعب التونسي
بكل مكوناته، مشددة أن استقرار تونس كيشكل عنصر أساسي للاستقرار والأمن الإقليمي خصوصا بالمغرب العربي. وكان بادر جلالة الملك محمد السادس نصره الله إلى إعطاء تعليماته السامية لإقامة مستشفى ميداني مغربي متكامل من منطقة رأس جدير بالجنوب التونسي لدعم الجهود التونسية في إيواء ومساعدة اللاجئين الليبيين ومن جنسيات أخرى على الحدود التونسية الليبية. كما عبر المغرب على الاستعداد ديالو لوضع التجربة ديالو في مجال العدالة الانتقالية وتقديم المساعدة اللازمة لتونس، خاصة فيما كيتعلق بهيئة الإنصاف والمصالحة والمجلس الوطني لحقوق الإنسان، اقتداء بالنموذج المغربي في هذا المجال. الحب المتبادل بين الشعبين المغربي والتونسي بان بوضوح من خلال زيارات الملك محمد السادس نصره الله لتونس الشقيقة بزيه المدني وبدون حراس أمن، وقت كانت كتعاني فيه تونس من هجمات إرهابية لهددات الاقتصاد السياحي ديالها. هذه الخطوة اللي قام بها ملك المغرب أعطت رسالة للعالم بأن تونس آمنة، وكانت أكبر دعم للسياحة التونسية في هذاك الوقت. وتجمهر الشعب التونسي حول الملك في هذيك الزيارة باش ياخذوا صور معاه كيبين مدى حب هذا الشعب الشقيق للمغرب والملك ديالو. إن الأشواط التي قطعها البلدان على درب النماء والرخاء وما يشهدانه من تطور في شتى المجالات كلها حوافز على المضي قدما وتوطيد دعائم التعاون المثالي القائم بين البلدين والإسهام بصورة فعالة في بناء صرح اتحاد المغرب العربي. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.